انت المهم طمني عليك. والله يا عبد الحميد انا زي الفل. ايه ده؟ الحمد لله. دي اول فلوس اكسبها من تعب وشاي. بجد احساس حلو قوي يا بابا. انا قعدت اتحايل على مازن اني مش عايز اخد حاجه بس هو اصر. ما دام تعبت فيهم يبقى من حقك. بجد يا عبد الحميد مش عارف اشكرك ازاي. تشكرني ليه يا اخويا؟ اشكر نفسك، انت بقيت واد جدع. انت اللي مفيش اكتر منك بجد والله العظيم. هو مش عارف اشكرك على ايه ولا على ايه. استحملت جناني وعندي كمان. عارف اني طلعت عينك وانت اللي قعدت تشجعني طول الوقت. لما تبقى اب يا اكرم هتعرف ان ابنك مهما عمل فيك مش ممكن تزهق منه ابدا. بالعكس انت ممكن املك يزيد فيه كمان. بعدين الحمد لله وانا صغير ما عملتش حاجه في ابويا. ليه اشوف فيك حاجه وحشه؟ ربنا يحميك يا اكرم. انت طيب؟ افرح يا عبيد، افرح من قلبك.